السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وياكم درس جديد، Python 34، هاي طبعا رقم الدرس. احنا اخذنا بالدروس السابقة مجموعة طرق للتحويل، اذا نريد نحول من tuples، من list، من قائمة من صفوف، اذا نريد نحولهم لل dictionary، للقاموس. زين، اكو طرق اخرى، يعني مثلا خلينا نقول اذا عندك ال او عفوا، عندك مثلا فلنفرض ال O يساوي لك قائمة اللي هي تتضمن، شوف، ال A وال B سوية، C D سوية، E F سوية. لو اجي اكو enter واجي اقول له dict O، لاحظ ايضا حول لي الى مفتاح والى مضمون مفتاح. لاحظ انه اغلب ال ممكن هاي شنو؟ هاي الامثلة الان نعطيك اياها انه ممكن انت تتعامل مع كثير من قوائم، من tuples، من كثير شغلات. يعني انت راح يكون عندك القاموس، ممكن انه انت تجيب اي شيء، اي نوع من البيانات وتقدر تتعامل معها مع القاموس، فانت ممكن تستفاد من عندها بالمستقبل. زين، هاي كانت بالنسبة للقائمة، صح؟ زين، لو نجي نجرب ويا منو؟ tuples. لا تنسون هذا علامة ال tuples. خلينا نشوف ال tuples هم يقبله. لو اجي اقول dict ال O، لاحظ ايضا حول لي اياها الى شنو؟ حول لي اياها الى قاموس. Okay، ما دام عندنا وقت نقدر نكمل. نقدر نغير او نضيف عن طريق ال key؟ اكيد نقدر. خلينا نقول عندنا قاموس اسمه py T، حتى لا يسوي لنا مشاكل ويا ال Python. زين، هذا يحتوي على مجموعة اسماء مثل محمد، علي، احمد، وخلي نقول عمر. بس نسينا شغلة، احنا القاموس ايش قلنا؟ لازم يكون وياه شنو؟ لازم يكون وياه مفتاح. اذا ال M نقطتين محمد، ال A، هاي طريقة أخرى للكتابة، نقطتين علي. وشوف، لاحظ ال A لاخ ما اقدر استخدمه لان احنا قلنا بالقواميس ما يصير يصيرون المفاتيح متشابهة، فراح استخدم ال H. ولا انسى هاي النقطتين لان هاي النقطتين هي اللي تميز المفاتيح. ارجع لي ورا واخلي له O، هسه يتقبله، ما عندك اي مشكلة. زين، اذا جينا قلنا، اذا نجي نقول مثلا نغير منو بيهم، خلينا نقول pyt pyt، نضيف مفتاح ما موجود اصلا، مثلا z، وهذا ال z يساوي لنا شنو؟ داخل ال z شكو؟ بداخل المفتاح، هذا المفتاح عاد لزيد. enter. هسه من اقول pyt، لاحظ هنا زيد ايضا انضاف الى القائمة، اي بمعنى انا بال key قدرت اضيف، ما عندي اي مشكلة. عن طريق ال key قدرت انه اني اضيف اسم اخر، اي بمعنى باضافة للقواميس لازم يكون عندي شنو؟ لازم يكون عندي مفتاح اللي اريد اضيفه واللي لازم ما يكون موجود بالقاموس. نفس الوقت لازم يكون، خلينا نقول لازم يكون عندي العبارة اللي تجي ويا، يعني المفتاح ومضمون المفتاح. زين، هل اقدر اغير؟ اي نعم، اقدر اغير. يعني خلينا نقول مثلا اذا اجينا اخذنا نفس المثال، نسخنا وجينا قلنا ال A ال M اللي كان هو محمد، راح نقول اسمه، نسوي محمود. ماشي الكلام؟ لو هسه اجي اقول له pyt، لاحظ انه ال M تحول لمحمود، ما بقى شيء اسمه محمد. اذا بهالحالة انا بقدر بالمفتاح انه اتلاعب براحتي بداخل القيم او العناصر اللي موجودة داخل اي قاموس يعني موجود عندي بال Python. لهنا راح ينتهي الشرح، وان شاء الله نلتقي بدرس قادم.